بسلا فابور، بسلا فابور، يلا يلا. واش اخباركم باللي خرجوا واحد القرار انه غادي يمنعوا اصحاب الكرار الفراشات؟ الخير. ياك؟ هي الخير، تاع قضيو حاجة وصافي. نحسبها. واخا ايوا حنا جرينا عليهم، فين غادي يمشيو؟ واش كاين شي بديل لهاد الناس هادو اللي كيعتمدوا على الفراشة وعلى الكرار؟ الا حيدوها اش غادير؟ حيدوك مثلا ما عندك شي حاجة اخرى، ما عندك شي بديل. راني خليت ولاد كيتسناو باش نجيب الدقيق ونجيب الزيت ونجيب، وجاو جراو عليا. واش يمكن لي انا نمشي نشد الحانوت ولا نبيعوا لهادو الاخرين كتبيع لهم ب50 ويبداو يبيعوا ب150؟ بسلا فابور، بسلا فابور، يلا يلا. فاش كاين الضرر بالحق، فاش كيقطعوا اصحاب الكراس الطرقان وهذا عندهم الصح. الملك العمومي ما خص شي واحد يتصرف فيه. يلا يلا. والله حتى يديروا الفضيح. خليه يبيع، عينوا لهم واحد البلاصة، دير لهم واحد البلاصة، ها الجوطيه ديالكم، ها فين غادي تجلسوا. اما باش تجري عليهم فين غادي يمشيو؟ راه ما عندهم فين يمشيو، راه ما كاينش البديل. حتى هما راه تماره والزيار اللي حازهم باش يجيو تما. بسلا فابور بيليكي.